تخيل معايا تكون ولد ضعيف والكل بيستهزأ بيك علشان معدوم المهارة، وفجأة تلاقي مكعب سحري يديك طاقة أسطورية تبهر بها الكل وتكسر الدنيا. تخيلت معايا؟ طب ما تصلي على النبي كده علشان نبدأ الحكاية. ده هو شون، ولد غلبان وعلى نياته، بيحب صاحبته شياو وبيموت فيها. في يوم بقى وهم قاعدين كده في النادي، في مرة بيلعبوا لعبة الصراحة والدور بيجي على شياو، والسؤال في الورقة هو إنها لازم تقول اسم الشخص اللي بتحبه. الكل بقى كان مفكرها تقول الواد ده ولا الواد ده، ومحدش معدوم الثقة في نفسه غير بطلنا شون. بيقول هي أكيد عمرها ما هتحب واحد زيي، يلا جهز نفسك يا قلب علشان تتكسر من الصدمة. البنت فعلا بتقول على اللي هي بتحبه، والمفاجأة بيطلع شون هو المقصود. الكل حرفيا اتصدم بالكلام، وبطلنا ذات نفسه كان مصدوم وما قدرش يفتح بقه، اللي هو أنا ما عنديش مشكلة أموت بعد ما سمعت الكلام ده. المهم الواد بيعترف كمان بحبه للبنت والدنيا معاه مفيش أحلى من كده. بس وهو مروح 4 من المتنمرين بيمسكوه وبينزلوا ضرب فيه ومش عاتقينه نهائيا. أيوه بيقول له إن شياو حبيبة زعيمنا تون ومش هنسيب كلب زيك يتكلم معاها. الواد عمال ينضرب من كل حتة ومش قادر عليهم، والأكتر من كده كمان بيتصلوا عليها من تليفونه وبيفتحوا لها الكاميرا وبتشوفه وهو بيتعجن قدامها، والبنت بتصوت ونفسها حد يلحقه. في الوقت ده شون بيتعصب جامد وبيقول ما بدهاش بقى، بيضرب الشخص اللي ماسكه بالدماغ وبينط في الميه علشان يموت نفسه. بيقول لو في الحياه ديت مش عارف احمي نفسي قدام البنت اللي بحبها يبقى ملهاش اي لازمه. بيغمض عينه وخلاص كان هيموت، وهوب بيلمح نور غريب جاي من قاع النهر، وعلى طول بيروح ناحيه النور وبيلاقي مكعب كده قدامه. اول ما بيلمس المكعب بيحس بطاقه غريبه بتسحبه جواه، بينتقل في حيز فضائي غريب جدا وبيدخل جواه طاقه المكعب. بعدها بيسمع الصوت بيكلمه وبيقول له مبروك انت حصلت على المكعب الاسطوري، لو فكرت في اي مكان لمسافه 15 متر هتنتقل فيه من غير ما تتحرك، وغير كده هيكون عندك قدرات تانية كتير هتظهر لك فيما بعد. شون بقى بيتصدم كده لما بيسمع الكلام ده وبيفكر فعلا في السماء، وبوم بيلاقي نفسه طاير في الهواء، والواد من الخضه بيصوت ولكن بيلاقي نفسه ثابت وما بيتحركش. بيشوف المتنمرين وهم عمالين يدوروا عليه في الميه وخايفين يكون غرق او مات ويوديهم في داهيه يعني لما الشرطه تيجي. المهم بيفكر في المدرسه وهوب بينتقل جوه الفصل ده، وبيكون مستغرب اكتر من القوه اللي عنده ومش فاهم الصوت اللي بيسمعه ده جاي منين. الصوت بيقول له يا عم ما تقلقش انا جاي من جسمك، وهوب شون بيتوتر وبيقول له اطلع مني يا عم انا مش طايق نفسي. الصوت في الوقت ده بيقول له اسكت علشان في حد داخل علينا. الواد فعلا بيسكت والحارس بيفتح الباب، خلاص كان داخل، ولكن شون بيستخدم قوته واختفى من المكان في ثانيه، والحارس بيكون مستغرب ان في ميه في المكان. المهم الواد بعدها بيرجع البيت وبياخد شاور وبينظف نفسه، وبعدها بيلاقي شياو بترن عليه، بيرد عليها والبنت ما بتبطلش عياط وبتقول له انت كويس يا شون رد عليا انا مش عارفه اتكلم. الواد بيقول لها انا كويس وما تقلقيش عليا، ده انا جامد جدا وعرفت اغسل العيال وقدرت اهرب منهم كمان. وشياو بتطمن انها سمعت صوته وبتقول له انا كنت خايفه عليك قوي وخايفه لا يحصل لك اي حاجه من العيال دول، انا خلاص بلغت الشرطه باللي حصل معاه. شون في الوقت ده بيهديها وبيقول لها ما تقلقيش من حاجه، دول شويه عيال يعني مالهمش اي لازمه وخدي بالك انت بس من نفسك. وبعدها قفل الخط بسرعه، وطبعا شون عمل كده علشان مش عاوز شياو تتورط معاه في المشاكل بتاعته، وكمان مش عاوز الحوار يكبر اكتر من كده وحد يعرف يعني بقوه المكعب ده. المهم في الوقت ده المكعب بيكلمه وبيقول له جه الوقت علشان تعرف كل حاجه. بياخده جوه الحيز الفضائي بتاعه وبيقول لشون مبروك يا بطل انت تم اختيارك علشان تكون ملك العالم، وانا هكون مسؤول ان احقق لك كل احلامك واخليك تكون الاقوى، بس الموضوع هيبقى صعب عليك بقوتك دي ولازم تطور من نفسك اكتر وتتحكم في الطاقه اللي معاك. شون بيقول له تمام وبيساله انت مين وازاي اصلا بتتكلم معايا وازاي عندك كل القوه دي. الصوت بيقول له مع الوقت هتعرف كل حاجه، انا عاوزك تصحصح بس وتركز علشان هنخرب الدنيا. وبالفعل شون بدا يركز حواسه وقوته، والصوت بيقول له ركز حواسك علشان هتشوف كل اللي حواليك وانت مكانك. فعلا شون بيركز حواسه اكتر وبيشوف كل حاجه، حتى انه بيشوف حاجات ما ينفعش يشوفها يا صديقي، ولكن بسبب طاقته الضعيفه بيتعب جدا وبيرجع للمجال بتاع المكعب من تاني. بيحاول يستخدم قوته مره تانيه ولكن بيغمى عليه من التعب. المكعب بيرجع للسرير وبيقول له عاش عليك يا بطل، بالرغم من انك اول مره تستخدم قوتك دي الا انك قدرت تتحكم في الجسيمات بشكل مثالي. دلوقتي كل حاجه مع الوقت هتتظبط، بس ناقصك حاجه واحده، ايوه احجار الطاقه، لو جبتها هنقدر نزود المستوى وتكون الاقوى في العالم.
العالم. شون بيقول للمكعب ودي هنجيبها ازاي يعني ومنين؟ وايه الالغاز اللي انت بتتكلم بيها ديت يا عم المكعب؟ المكعب بيقول له بسيطه، اي احجار في العالم ده فيها طاقه، ولكن في احجار تانية مليانه بالطاقه الروحيه، ودي اللي احنا هنحتاجها لتطوير المستوى بتاعك، والبيت بتاعك ده فيه 2 من الاحجار ديت، ايه رايك تاخدهم وتكبر طاقتك؟ شون لما بيشوف الاحجار اللي هو بيقصدها بيقول له لا يا عم دول بتوع امي وابويا، ولو اخدتهم هاكل علقه محترمه. المكعب بيقول له خلاص يا عم لقيتها في الحديقه بتاعتك تحت الشجره في حجر كبير مدفون، اطلع هاته يلا. على طول الواد بيسمع الكلام وبياخد الكوريك وبيروح يحفر علشان يجيب الحجر ده. ما بيكونش عارف مكانه في الاول بس بيستخدم طاقته وبيقدر يحدد المكان. بيطلع الحجر والمكعب بيقول له عاش عليك يا عم، يلا روح في المجال بتاعك بقى علشان نمتص الطاقه. بيحط الحجر فيها فعلا، وهوب الواد بيحس بشعور غريب جدا في جسمه، مش فاهم في ايه اللي بيحصل معاه. بيلاقي نفسه بيطير وقوته الجسديه بتوصل ل 22، وحرفيا الواد ما كانش مصدق. المكعب بعدها بيقول له ده بس حجر مستوى ضعيف، لو لقيت احجار كمان قوتك هتزداد اكتر ومحدش هيقدر يقف قصادك. شون بيقول له يا عم انا مش فارق معايا حد يقف قصادي ولا لا، انا كل اللي عاوزه اقدر احمي حبيبتي مش اكتر. المكعب بيقول له وماله يا عم، ما لازم تكون اقوى علشان تقدر تحميها من اي ظروف. المهم بعدها بيروح الفصل تاني، وشياو اول ما بتشوفه بتزعق له علشان قفل الخط عليها امبارح قبل ما تكمل كلامها. شون طبعا بيعتذر لها والدنيا بتبقى تمام، بس فجأة وهم قاعدين مجموعة المتنمرين بيدخل عليهم الفصل علشان يدور عليه. ايوه بيضرب الراجل ده وبيوقعوه وبيسألوه على مكان شون. الواد طبعا كان عامل الكتاب قدامه على امل انهم ما يشوفوهوش، ولكن الواد ده بيلمحه وبيروح عليه علشان يضربه تاني، بس شياو بتقف تدافع عنه وبتطلب منهم يسيبوهم، بس سون ما بيسمعش كلامها ولا بيعبرها، وبيقول لها ازاي تحب الواد الجبان ده، انت اكيد ما قصدتش الكلام امبارح. وقتها شياو بتتعصب منه وبتقول له لا شون مش جبان ولا حاجه، وانا كمان ما غلطتش امبارح لما قلت اللي انا بحبه. ثم بقى لسه بيتعصب وهوب شون دخل في الكلام بيعتذر لشياو علشان سابها تزعل تاني، وبيقول لها خلاص ما تقلقيش انا هتعامل معاهم. ثم بيقول له مين سمح لك تتكلم وانا موجود، يلا انت شكلك عاوز تتكل علقه تاني. لسه هيضربه هوب شون بيستخدم قوته وبيضغط على دراعه وبيقول له في الفصل مش عايزين نعمل قلبه كتير علشان ما تزعلش مني. ثم بيستغرب من القوه اللي عنده في ايده وبيقول له تمام الساعه 5 في ملعب السله هستناك هناك لو مش عاوز شياو تتدخل في الموضوع. شون بيقول له تمام، وبعدها الواد بيمشي. شياو بتساله هو كان بيقول لك ايه؟ الواد بيقول لها مفيش، كله هيبقى تمام يا باشا وما تقلقيش انت بس. بعدها بقى وعند سون الواد كان قاعد في المكان ده ومتعصب جدا، وده لان حس بطاقه شون لما مسك دراعه ولازم يحط كل الاحتمالات ويجهز جيشه النهارده والا هيخسر في القتال. المهم الساعه بتيجي 5 وفعلا شون بيوصل على ملعب السله وبيكون في شويه قاعدين كده بيلعبوا هناك، والواضح انهم تبع سون. وشون بيقول لهم فين زعيمكم، يلا نديله بسرعه. الواد ده بيضحك عليه كده وبيقول له وعايز زعيمنا ليه ان شاء الله علشان تنط في الميه زي امبارح وتهرب زي الجبان، عامه هو قدامك اهو يلا ورينا هتعمل ايه. سون فعلا بيبقى موجود وبيقول اللي معاه ينزلوا ويقفلوا الباب علشان ما حدش يدخل عليهم. بعدها بيقول للكل يجهزوا وينزلوا علشان يضربوا شون ويعلموه الادب. في الوقت ده بيبقى شون كان سأل المكعب عن طاقه العيال ديت وقال له انهم كلهم ضعاف واعلى واحد فيهم بس طاقته 8، بس لو قتلتهم كلهم مع بعضيهم فرصه الفوز بتاعتك هتكون 20%. بس وقتها شون بيقول له تمام وبيفهم الكلام. بيبص لسون بعدها كده وبيعصبه وبيقول له انا ما كنتش عارف انك جبان قوي كده ولامم للناس حواليك علشان خايف مني، انا رحمتك النهارده في الفصل وما رضيتش اكسر دماغك، ولو شايف نفسك جامد يلا تعالى لي راجل لراجل وانا هدغدغه. ثم بيفهم ان هو بيلعب معاه حرب نفسيه، ولسه هيرد عليه راح واحد من اقوى الناس اللي في العيال دي دخل عليه بيقول له الزعيم بتاعنا انت ما تستاهلش تتكلم معاه، انا الوحيد كفيل بيك وهخلص عليك. شون في الوقت ده بيقول له تمام وبيسأل النظام على طاقته، بيعرفوا انها 8 وده يعتبر اقوى شخص في المكان، وعلشان كده شون بيفرح وبيقول له تمام. الكل واقف وراه بيشجع الواد والقتال فعلا بيبدأ ما بين الاتنين. وفي نفس الوقت ده بقى شياو كانت قاعدة في الفصل بترن على شون ولكن تليفونه غير متاح، بتحس ان في حاجة غلط بتحصل معاه وبتكون قلقانة جدا وخايفة لا يحصل له حاجة، ولكن تخيل ان شون هيحصل له حاجة بعد ما اخذ المكعب يحصل
صديقي؟ لا والله. الواد بيفادي هجمات العجل ده بكل سهولة وبيظبط الأداء. العجل بيتعب من كتر الضربات اللي على الفاضي وبيحاول بعدها يضربه بالرجل عشان يخلص عليه، ولكن شون بيمسكه من رجله وهي واحدة بس في وشه بينهي الموضوع. بعدها بيلف كده وهوب بيحدف في الجدار. الكل طبعا كان بيتفرج عليه ومش مصدقين ان شون بقى عنده كل القوة دي. بعدها الواد بيبص عليهم كده وبيقول لهم اللي بعده يا هنايا ساعده. الكل طبعا كان خايف وقلقان لان اللي هزمه شون ده يعتبر اقوى واحد فيهم، وعلشان كده شون بيضحك عليه وبيستهزأ بيه، والكل بيبدأ في الهجوم عليه مرة واحدة. المكعب بيعرف شون ان فرصة الفوز دلوقتي بقت 30% ولازم ياخد باله اكتر علشان ما ينضربش. وبالفعل القتال بيبدأ، واول شوية بيدخل على شون علشان يضربوه، بس الواد بيفادي الهجمات بتاعتهم وبيضربهم كمان. والمكعب بيحذره من اللي هيجي في ظهره وبيضربهم، وكان مسيطر في اول القتال، بس اعدادهم كانت كتيرة جدا والواد مش قادر عليهم كلهم، وعلشان كده شون كان بيتفرج عليه وهو فرحان جدا، وده لانه لما شون يهبط هو هيخلص عليه وياخد اللقطة. بس انت متخيل بقى ان شون هيديله اللي هو عايزه يا صديقي؟ لا والله. الواد بيطير كده على واحد فيهم وبيديله بالرجل في الحتة الخطيرة. ربنا يبعد عنك يا صديقي. وشون لما بيشوفه بيتعصب جدا، بيقول للكل يحاصروه ويضربوه، بس شون بيجري بعيد عنهم وبيتفادى الهجمات. بوم بينزل على اللي بعده يكسر الاداء يمين وشمال ومحدش قادر عليه، والواد لوحده مكسر دماغهم. بس في الوقت ده التلاتة بيحاصروه من كل الاتجاهات. شون بقى لما بيشوفهم كان مبسوط على الاخر، ولكن تخيل ان ده هيفرق معاه؟ قولها معايا يا صديقي. لا والله. بوم الواد بيشتغل دبل في التلاتة مش رحم ابوهم، بيمسك الواد ده من رجله وبيفسح على الاخر وبيحدفه في وش شون بيوقع على الارض. شون طبعا كان لسه بيشيل الواد ده من عليه وهوب اتصدم. ايوه شون خلص على كل جنوده وخلاص رايح عليه علشان يكسر دماغه. الواد حرفيا لما شافه كان هيعمل على نفسه ومرعوب ومش شايف قدامه. والمكعب بيعرف شون ان طاقته خلاص خلصت ومش هيقدر ان هو يضرب ضربة، بس الواد خلاص عقد العزم والنية والدنيا في دماغه مهلبية. لسه كان هيضربه بيدخل عليهم مجموعة من المافيا. ايوه هم كانوا مستخبيين ومستنيين فريق شون اللي معاه علشان يهاجموهم من ظهرهم ويستولوا على المدرسة دي. ايوه العيال هم كمان بيستهزئوا بيه، بس في الوقت ده شون بيقول لهم مفيش حد هينزل المدرسة ديت من غير اذني، تمام؟ الزعيم بتاعهم بيقول لهم ومين الكلب ده كمان؟ رجالة خلصوا عليه. العيال فعلا بتروح عليه وشون بيجري منهم لقدام، والمكعب بيقول على فكرة وفعلا شون بينفذها. ايوه بيطلع على وحدة التحكم وبيقفل الكهرباء وهوب بيخلص على كل العيال في ثواني. الواد ده بقى كان لسه رايح يقيد النور وبوم لقى الزعيم بتاعه بياخد البوكس الاخير، طبعا هو كمان بياخد تمامه. وشون لما بيشوف القوة دي بيقول ما بدهاش، بيطلع يجري منه ومفكر ان هو هيعرف يهرب ولا حاجة. على فين يا حزين؟ ده شون عم الجامدين. الواد بيوصل قدامه بسرعة الضوء وبيقول له لازم تاخد تمامك حالا. الواد بيعتذر له وبيقول له انا مش هكررها تاني، وشون بيقول له تمام. لسه هيكمل ضرب فيه بيسمع صوت الشرطة. ايوه شياو قلت عليه وبلغت الشرطة وهي دلوقتي جاية علشان تلحقهم، بس مش عارف الشرطة بتيجي متأخر ليه. ما علينا. شون لما بيسمع الكلام ده بتيجي فكرة في باله جهنمية، بيفتح فعلا الباب والشرطة بتلاقي شون هو بيمثل ان هو بيضربه. المهم بقى بعدها وفي اليوم التاني شون بيقرر يطلع يدور على احجار تانية علشان يطور قوته، وكمان محدش يقدر يضربه، ولكن الاحجار كلها بتكون محطوطة باسعار خزعبلية والفلوس اللي معاه يا دوبك يعرف يشوفهم بس. وعشان كده بيقرر يسافر ويدور على الاحجار ديت باستخدام قوته، وهو يعني يجيبهم ببلاش. بالفعل بيوصل عند الغابة ديت وبيكتشف وجود حجر اسطوري فيها وبيبدأ يحفر علشان يوصل له، ولكن الحجر ده بعيد جدا عن سطح الارض وقدامه شهر ولا حاجة بالسرعة ديت علشان بس يقدر يوصل ليه. وعلشان كده المكعب بيقول له على فكرة، والواد بسرعة بيروح علشان ينفذها. والفكرة بقى باختصار يا صديقي ان هو عرف ان الجواهر ديت موجودة جوه كهف، فبيقرب من الكهف لاكبر قدر ممكن، وبوم بينتقل جوه الكهف ده اللي الارضية بتاعته مزحلقة، فبيقعد كده وبعدها بيفتح الكشاف علشان يدور على الاحجار. بيفضل يلف في المكان لحد ما بيعرف ان الاحجار جوه الجدار، بس طبعا مش هيعرف يحفر فيه وكان زعلان جدا. بس فجأة بيشوف الهوا في المكان، وده معناه ان في فتحة هوا هو هيعرف يعدي منها ويوصل للاحجار ديت. بيعدي منها وفعلا بيدخل على مكان الكنز وبيوصل عند الصخور ديت، بيحدد الهدف اللي قدامه. في نفس الوقت ده بقى كان وراه تعبان عملاق محدد هدفه برضه وعاوز ياكله. لسه بيقرب منه وهوب شو راح على الحتة
الحتة اللي بعديها. التعبان بقى مستوعبش وراح وراه علشان يخلص عليه، بس شون برضه من غير ما ياخد باله بيعدي على الصخرة اللي بعديها، وحرفيا التعبان كان هيتجنن. شون بعدها بيربط جسمه أخيرا وبيكسر الجوهرة اللي هو عاوزها، والدنيا تمام التمام. واحدة منهم كانت هتقع كده وهوب لحقها في آخر لحظة. كان فرحان بقى والدنيا تمام، وبيبص حواليه كده علشان يعرف مكان باقي الأحجار، وهوب بيشوف التعبان أخيرا. وهنوقف حكايتنا لحد هنا كده يا صديقي، فلو عجبتك ما تنساش اللايك والاشتراك علشان نعرف إنها عجبتكم ونسارع في تنزيل الجزء التاني. ومع الختام سلام.